نعطيكم واحد المثال بسيط يعني على قبل هاد الاشكال المثلثيه ولا الشكل المثلثي. دونك مثال سور فاسيل هادشي مسحه صعيبه. دونك باغ اكزومبل اون بوز اولا نفترض زد واحد يساوي مثلا واحد زائد اي، اوكي، و زد اثنان مثلا كيساوي مثلا واحد زائد اي في جذر مربع ثلاثة، و زد ثلاثة مثلا غناخدو هو زد واحد أس ثلاثة مقسومة على زد اثنان أس خمسة مثلا، و زد أربعة مثلا غناخدو زد اثنان أس اثنان في زد واحد أس سبعة مثلا، اكزومبل. بيان، دونك بيان سور هذا قبيله حسبت ليه لارغيمون ديال زد ان. قلت لك مثلا اكتب الأعداد العقدية على الشكل المثلثي. يعني الأعداد العقدية التالية. دونك لاغيمون ديال زد ان تو سامبلومون شحال لقينا قبيله. دونك بيان سور طاق بيان سور قلت لكم هنا غتكون عندنا بي سور 4 وي نو. بيان، يعني هنا بي سور 4. بيان، اي بيان سور لو موديل ديالو يعني المعيار ديالو هو جذر مربع واحد أس اثنان زائد واحد أس اثنان، يعني جذر مربع اثنان مباشرة. ومنه فإن يعني الكتابة المثلثية ديال زد ان قلنا شنو كنكتبو هو بيان سور في اليسار كنكتبو المعيار يعني جذر مربع اثنان، وفي اليمين لاغيمون يعني بي سور 4. هنا موديلو لو بي كتبوها ماشي مشكل. بيان، نسيتوها راه ماشي مشكل راه كيتفهم الاساسيين. اوكي بيان، دونك بيان سور هادي راه مجرد كتابه مختصره ديال جذر مربع اثنان في كوسينيس ديال بي سور 4 وي زائد اي سينيس بي سور 4 وي نو. بيان سور كوسينيس ديال بي سور 4 ايكال راسين دو 2 سور 2 وي نو. سينيس بي سور 4 ايكال اوسي راسين دو 2 سور 2. دونك راه بيان سور فاش غنضرب غتعطيني واحد. بيان صحيح. دونك دابا ندوزو لزد 2. دونك بيان سور لاغيمون ديال زد اثنان شحال لقيناه قبيله؟ لقيناه بيان سور قلنا فاش حسبنا مثلا هنا باغ اكزومبل هنا هادي هي تيتا، اوكي. دونك بيان سور هنا قلنا راسين دو 3 ايسي 1. قلنا بيان سور طونجونت ديال تيتا شنو غادي تساوي ليا؟ مقابل على المحاذي يعني راسين دو 3. اي بيان سور شنو هو الطونجونت؟ شنو هي الزاويه تيتا اللي كتعطينا طونجونت ديال تيتا كتساوي راسين دو 3. شحال لقيناها؟ بيان سور لقيناها بيان سور 1 سور 2 وي نو. باسكو بيان سور وي 1 سور 2 هي هاديك وي 1 سور 2. دونك ايسي 1 سور 2. دونك عطيتكم الطابلو كيفاش تعقلوا عليه، اوكي، يعني ما نرجعوش لهادشي. دونك لارغيمون ديال زد 2 ايكال كوا؟ ايكال 1 سور 2. اي بيان سور لو موديل ديال زد 2 اولا المعيار ديالو، اوكي. دونك المعيار ديالو هو جذر مربع واحد أس اثنان زائد جذر مربع 3 أس اثنان يعني زائد 3، اوكي، يعني 4 يعني اثنان تو سامبلو. يعني زد اثنان كتكتب على الشكل التالي. هنا كتكون بيان سور المعيار اللي هو اثنان، وهنا لاغيمون اللي هي 1 سور 2. نو باردون ici 1 sur 2 c'est pardon ici 1 sur 2 ici bien sûr pi sur 3 pardon pi sur 3 parce que يعني مشيت مع الكوسينيس حيت الكوسينيس ديال بي sur 3 كيساوي كوا؟ كيساوي 1 sur 2. اوكي bien donc ici pardon pi sur 3 مشيت تاني. bien donc et bien sûr ça هي راه مجرد اختصار ديال 2 كوسينيس ديال بي sur 3 plus i sinus pi sur 3 oui ou non. Bien sûr là لاحظتوا معايا كوسينوس بي sur 3 égale 1 sur 2. sinus ديال بي sur 3 égale racine 3 sur 2. et bien sûr لا ضربت في 2 راه bien sûr غادي تلقاو هاد النتيجه. bien donc دابا غنشوفوا هادي زد 3. دونك زد 3 tout simplement لاحظوا معايا زد 1 هي هادي يعني racine de 2 pi sur 4 puissance 3 مقسوم على كوا؟ زد 2. زد 2 شحال لقيتو؟ هو هذا يعني 2 بي سور 3
بيان سور بويسونس كوا بويسونس 5. دونك بيان سور صا غنطبقوا هاد الخاصيات اللي تعرفنا عليهم ديال البويسونس وديال الخارج. اوكي نديرهم دابا ديريكتومون باسكو يعني ماشي حاجه صعيبه. باغ اكزومبل ديال البويسونس، دونك كيهبط البويسونس كيضرب لي في تيتا وكيولي بويسونس اولا اس ديال ديال المعيار. بيان يعني استي غتكون عندي 3 نبسط هنا مازال. دونك يعني هنا غتولي عندي جذر مربع 2 في اس 3 يعني هي 2 جذر مربع 2 وي. بيان بيان سور هنا غنضرب في 3 يعني 3 بي مقسومه على 4 وي. بيان سور نفس القضيه هنا 2 اس 5 على ما كنعتقد هي 32. دونك 32 32. بيان سور هنا غتكون عندي 5 بي ديفيزي باغ 3 على ما اعتقد هذه 32 تاكدوا منها. اوكي بيان سور هنا كيفاش كنديروا؟ بيان سور المعيار شنو كيوقع لي؟ المعيار على المعيار يعني 2 جذر مربع 2 مقسومه على 32 وهنا كنديروا ناقص في لاخيمو اولا في العمده يعني هنا 2 راه ديال زد. دونك يعني 3 بي مقسومه على 4 ناقص 5 بي مقسومه على 3. اوكي بيان دونك يعني كيساوي دونك نقدروا نختزلوا بيان سور كوا. دونك بيان سور 2 3 و 2 16 فوا 2 وي. دونك نختزلوا بيان سور هنا 32 مع 2. دونك شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي تو سامبلومون لاحظوا معايا هي جذر مربع 2 مقسوم على 16 جذر مربع 2 مقسوم على 16 وي ولا. بيان سور هنا غنوحد المقام هنا دوز بيان سور هو المحل هو مقام واحد يعني 12. دونك هنا غنضرب في 3 يعني 9 غنقص منها 4 في 5 يعني ناقص 20 يعني غتعطيني ناقص 11 ناقص 11 بي مقسوم على 12. دونك تاكدوا بيان سور من هادشي. بيان سور الاخرى هادي فاسيل دونك نديرها لكم حتى هي ماشي مشكل. دونك لاحظوا معايا مزيان ان زد 4 اولا زد 4 كتكتب على شكل بيان سور زد 2 اس 2 في زد 1 اس 7. ديرها مباشره. دونك زد 2 فين هي هادي. دونك يعني هنا 2 اس 2 يعني 4 وهنا غنضرب في 2 يعني 2 بي مقسومه على 3. هادشي كنديرو مباشره وكنزرب باسكو يعني غير هادشي غير باش ما توالفو صافي يعني سي فاسيل. اوكي زد 1 بويسونس 7. دونك بويسونس 7 شحال؟ فين هي زد 1 الى لا. دونك هنا غتكون راسين 2 بويسونس 7 يعني بيان سور بويسونس 7 يعني 6 2 3 يعني 2 يعني 8. دونك 8 راسين 2 على ما كنعتقد. اوكي دونك بيان سور هادي وي باسكو هادي هي راسين دو 2 بويسونس 6. اوكي وي دونك هي هاديك. دونك 8 دونك 8 في جذر مربع 2. دونك 8 فوا راسين دو 2. دونك بيان سور سا هو بيان سور المعيار ديال زد 1 بويسونس 7 يعني هي 8 راسين دو 2. اوكي اي بيان سور شنو بقى لي؟ بقى لي بيان سور لاغيم يعني العمده يعني بي سور 4 يعني غنضرب في 7 بي سور 4 يعني 7 بي سور 4. بيان سور شنو غيساوي ليا هادشي؟ دونك تو سامبلومون هادشي غيساوي ليا بيان سور بالنسبه للمعيار كنضربو في المعيار يعني 8 في 4 يعني 32 جذر مربع 2. وبيان سور لاغيمون كنجمعهم يعني العمدات كنجمعهم. دونك يعني هنا عندي 3 دونك بيان سور 4 دونك هنا غنضرب في 4 يعني 8 وغنزيد عليها هنا 7 في 3 يعني 21 يعني 29 دونك 29. دونك 29 بي ديفيزي باغ 12. دونك تاكدوا بيان سور من هادشي. اوكي بيان دونك صاي. دونك هذا هو المثال فريمون فاسيل. دونك غنحاول نمسح بيان سور هادشي ونكملوا في الشكل الاسي لعدد عقالي. بيان سور غنتعرفوا على بعض لي فورميل ولا بعض الكتابات. اوكي بيان